السلام عليكم اخواتي، كنتمنى تكونوا على خير. شكون اللي تشهات الكيكه ديال الزمن الجميل؟ اجيو نوجدوها مع بعضياتنا. بسم الله. كناخذوا 4 البيضات في اناء، كنضربوهم مع قريصه ديال الملحة، وكنضيفوا كاس ديال السكر سنيده مع التضرب دائما، نخلطو حتى كيبيض الخليط، وكنضيفوا كاس قدر ربع ديال الزيت، واحد ياغورت من كات ال vanille اولا النكهة اللي بغيتي. صافي، من بعد تخلط كنضيفوا 5 المعالق كبار ديال الكوك، نخلطو مزيان، وكنضيفوا 2 كيسان ديال الدقيق ونص وجوج خمارات ديال الحلوة، كنخلطو مزيان، وكيكون ال moule دهناه بالزبده ورشيناه بالكوك وحطيناه في congélateur واحد 5 دقائق. كنخلطو الخليط مزيان وكنجيبو ال moule ديال الكيكه ونحط نكبو فيه الخليط ونحطوه فوق البوطه على نار مهيله تقريبا واحد 45 دقيقة هكاك على نار مهيله، ما تطلع عليها حتى كتفوت 30 دقيقة عاد طلع عليها. صافي، وكنقدموها كطيب، كنقدموها بالصحة والراحة. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء في حصة اخرى ان شاء الله.